السلام الدراري، صافا بخير، كلشي مزيان. نتمنى تكون تسمعوني في هاد لا فيديو. مي بون سو راني كنتمشى دابا في الطبيعة. بغيت نجاوب على واحد الكاستيون ديال واحد لابوني اللي سميتها نجوى عطا الله. سولاتني على كومون دير سولاتني على الدريات في الديفلوبمون واش مطلوبين، وسولاتني على لاج اوسي. سو جاوبت على هاد الكيستيون في واحد الفيديو اخر. بون ما هضرتش عليها بواحد الطريقه اللي هي ديتايي، دونك غناخد فرصه باش نهضر عليها بطريقه مفصله. دونك بعد انا غادي هنا وما عارف فين غادي. اللي بحال توضرت. بون باش نجاوب على السؤال ديالك نجوى، دريات في الدومين ديال الديفلوبمون. وانا على حساب ما كنلاحظ انا قراو معايا الدريات لا في الفورماسيون في المغرب، لا في الفورماسيون هنا في فرنسا، قراو معايا دريات. ماشي بون، ماشي بواحد الطريقه اللي غنسميوها لا ميزوجيني، ولكن اكثريه تاع الدريات تيبانوا ليا من عند الله ما تهتموش فريمون بالديفلوبمون. ماشي حيت هما ناقصين في العقل ولا شي حاجه من هذا القبيل، ولكن بلوتو حيت ما كيبغيوش الديفلوبمون. دونك كتلقاهم واعرين في حوايج اخرين. كتلقاهم باغ اكزومبل تيقادو مزيان سبيسيفيكاسيون ديال الكايد شارج، سبيسيفيكاسيون ديال لي بوزوان فونكسيونيل، تيقادو مزيان الرابور، تيقادو بزاف د الحوايج اللي حتى هما جزء لا يتجزأ من لا فورما من السوفتوير انجينيرين. دونك بزاف تاع الناس ياخدوها تيقول لك الدريات عيانين في الديفلوبمون وما الى ذلك، ولكن تلقاهم دونك داكشي ما كيعجبهمش. انا هادشي اللي لاحظت. ما كرهناش الدريات يكونوا بحال الدراري في هاد الدومين، ولكن هادشي لاحظت لحد الان. ولكن السؤال واش مطلوبين ولا ما مطلوبينش، غادي نهضر لك على لونتربريز. في لونتربريز انا مهم في هاد التجربه اللي دوزتها في لي زونتربريز، اش كتلقى الدريات كما كتلقى الدراري، ولكن كتلقى بزاف الدريات في دي بوست بحال تلقى بزاف الدريات يديروا التيست ولا كيديروا الفونكسيونيل ولا كيديروا الماناجمنت. دونك بزاف ديال الدريات كيجيو كيدوزو في الديفلوبمون واحد شهرين 3 شهور، شي با كاع 6 شهور، شي با حسب، وكيت اورينتاو سوا تيوليو يديروا التيست سوا تيديروا حاجه اخرى. والدراري كتلقى بزاف الدراري في الديفلوبمون مقارنه مع الدريات، وكتلقى الدراري حتى هما في دي بوست بحال هكا ديال الماناجمنت ولا ديال كومون دير تاع كوم سكروم ماستر ولا شي حاجه. دونك الانسان خصو يعرف في هاد القضيه انه في الصناعه ديال لي لوجيسيال ما كاينش غير ديفلوبمنت بروغرامين، كاين بزاف د الحوايج. دونك كاين بزاف د لي ميتي. باش نعطيكم غير نبذه ولا غير نظره ولا غير فكره، هي هذا المصطلح.
خصني نبقى ندير فيديوهات بالعربيه الفصحى باش نفيزي بلوس ديال البوبليك. العربيه بدات كتمشي ليا، واخا كنت واعر فريمون في العربيه، كنت خطير في العربيه الفصحى، كنت فريمون متمكن. مع قريت القران بزاف، القران تيخليك واعر في العربيه. قريت بزاف د الحوايج من غير القران. جا موراي واحد التراكتور ضربوا عليه، نتسناو التراكتور يدوز باش ما يردنيش كفته. ها هو جاي. عودنا صو فيك تنقول لكم، قلت لكم ان بعدا نشوف فين بعدا انا خصني نضرب الدوره، حيت البلاصه اللي فيها سمحوا لي، البلاصه اللي فيها مبقيتش عارف انا فين، راني دايخ في شي قنت. مي بون سارجع من حيث اتيت. دونك باش نكمل لكم. بون دونك الدريات، دونك باش نعطيكم فكره. انا في لي دو بروجي، لي دو ميسيون الاخرانيه اللي خدمت كانت باغ اكزومبل لا ديريكتريس دو بروجي كانت دريه، اي لا ديرنيير ميسيون كانت الماناجر تاعي دريه، وكانت ديريكتريس دو بروجي دريه حتى هي، وليكيب كانوا دراري، ليكيب تاع الديفلوبمون. الميسيون اللي قبل منها كانت ديريكتريس دو بروجي دريه، كان الشيف دو بروجي دري، وكانت باغ اكزومبل في التيست اللي كانت دير التيست دريه. عاوتاني الميسيون اللي قبل منها كانت الديريكتريس دو بروجي دريه، و الشيف دو بروجي كان دري. بون باش نعطيك نظره، وفي ليكيب ما كانوش دريات في الديفلوبمون. المهم هادشي لاحظت لحد الان. خدمت مع دريه وحده اللي كانت خدامه في الديفلوبمون كاع، واحد الجزائريه، مي سينون الشاف بروجي الاخرانيه تاعي حتى هي كانت تدير شويه سي بلس بلس في الاول، مي ما كيعجبهاش الديفلوبمون. دونك هذا ما كان بالنسبه لهذا السؤال. وبالنسبه للاج، باش نكمل لك لاج، ما عندوش حد الساعه، ما عندوش اهميه كبرى، حيت سوق العمل شويه مزدهر، حيت كاين بزاف الطلب، ودونك تياخدو هاد الساعه كلشي وساعه اخرى. ولكن اهم حاجه هي الانسان يخدم على راسو ويطور من لي كومبيتونس تاعو، حيت الا كنتي مزيان وكنتي كنتي مزيان، كان عندك دي كومبيتونس سواء في الكومونيكاسيون، سواء في الماناجمنت، سواء في البروغرامين، ضروري تلقى بلاصتك في سوق الشغل. صوت الدراري، هذه هي الفيديو ديال اليوم. الا كنتو الدراري عجبكم الكونتنت، ضروري تحطوا لي لايك، ضروري، وبغيت كومونتير حتى هو، قولوا لي الا هادشي تيفيدكم، الا كملتوا الفيديو حتى هو حطوا لي كومونتير، قول لي راكم كملتوا الفيديو، باش نعرف واش الدراري فريمون تيكملوا داكشي اللي المهم تنكملوا هادشي، زعما هادشي تيانتريسيكم مزيان. انا في واحد المنطقه فلاحيه هنا، دونك عطا الله لي تراكتور وهاد لي زوتيليتير ديال الفلاحه.
سوا الدري تهلاو لي فراسكم، هيا 10 دقايق، 3 2 1 0، تهلاو بيس.